عليكم، شراكم شراكم كامل بخير، تكونوا كامل لاباس. جيتكم ب une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم حتكون تاع اليوم الخامس. بديناها بالسحور كما راكم تشوفوا. ما كاش على بالي بلي السحور هو الفرق بيننا وبين صوم اهل الكتاب، يعني اليهود والنصارى. مور ما سمعت هكذا وليت toujours نوض ناكل، يا لو كان لقمه يا لو كان نشرب كاس ما. كيما شفتوا توضيت وصليت صلاتي، après رحت للخدمه ديالي، وكي وليت direction الكوزينه après ما كنت كملت صليت الظهر والعصر. La première chose اللي درتها، كيما نقول لكم دائما انا نبدا ب les desserts هما الوالا، نحطهم في فريغو يبردوا ولا نحطهم de côté ومن بعد نكمل le reste. هنا كنت درت des tartes، كنت درت لكم déjà la recette في une autre vidéo، لا حبيتو نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف. كما كنتو تشوفوا وجدتهم، كنت وجدت la crème هي الاولى ومن بعد حطيتها تبرد، ومن بعد رحت حطيت les fonds de tarte تاعي يبردوا. وهنا ماما مسكينه كانت دارت خبز، ماشي خبز الدار، je pense خبز الدار، puisque انا ما نحبش نطيب الخبابز، ما نكذبش عليكم، ماشي ما نحبش نعجن ولا mais نكره حاجه اللي نقعد تخمر ومن بعد نعاود نولي ليها ما نخليها تخمر. Ça me dérange parce que ما نحبش نقعد بزاف في الكوزينه، نحب نكمل شغلي ونغسل الماعن ونريح، باش نقعد رايحه جايه رايحه جايه. Non، ماما مسكينه داراتو، ربي يخليها ان شاء الله، وجا بزاف بنين. على بالكم ce n'est pas facile du tout اني نروح الصباح نخدم وما نرقدش bien. هاد الايامات ماهوش يجيني رقاد، je sais pas pourquoi. نعاود نجي نصور لكم une vidéo نمونتيها et tout، ما كنتش à jour la vérité. Les deux premiers jours ça va، قدرت نشد، mais après vraiment عييت عييت vraiment، surtout ملي بديت نصلي تراويح مع ماما. خلاص كي نجي ميتة بالعيا، direction الفراش، ما كان ni montage ni والو. هاد الخبزه انا درتها سيد درتها mais ما قستهاش كامل puisque هي مازال ما طابت vraiment، نشعلت لها من الفوق، donc شوفوا قعدت un petit peu معجنه. رحت وجدت la table والفطور. اليوم كان عندنا les salades تاعها اللي وجدناهم، ماناش كامل ناكلو، alors وجدت la table وسيت واش كاين في الفريغو كامل، عاود جبدتو وحطيتو. برك زدت هاد les verrines salées صغار، تقولوا ليهم salade verrines، je sais pas. L'essentiel في la recette واش عندنا du mascarpone وشويه فروماج، ومن بعد تزيدو thon، تزيدو واش حبيتو thon، انا درت presque la boîte complète. هاد la quantité pour 4 verrines، هذا مكان، و le reste خليتو باش نديكوري به. ومن بعد نضربو كلش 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 بال batteur حتى نشوفوها هذاك الماسكاربون بدا يطلع، ومن بعد راح نزيدو une petite quantité تاع la crème fraîche هكذا باش يولي يخفف شويه مع الفرomage يبس. Alors نزيدو له شويه la crème fraîche هكذا باش يخفف لنا وتولي لنا comme une mousse. نطلعوها مليح مليح بال batteur، après نمونتيو les verrines تاعنا. قضية التزيين اختيارية وكل واحد يدير واش حاب. L'essentiel عطيت لكم l'idée تاع la mousse، le reste ديروا واش حبيتو. انا كيما انا درت maïs cornichons ودرت même des pâtes لداخل، après درت thon وعاود درت maïs و cornichons. هذا ما كان، تحبوا ديروا زروديه، تحبوا ديروا le riz، واش حبيتو. هما de préférence تكون غير la crème مع ال thon ولا وهكذا شويه cornichons et tout. انا حبيت نزيد لها شويه تاع les pâtes. كانوا هادو les verrines تاعي مور ما bien sûr حطيتهم يبردوا، et de préférence تنتكل بزاف بارده. وعندي هنايا les salades واللحم الحلو اللي قعد لي من le premier jour، الخبز تاع ma mère هاوليك. و تانيت سخنا شطح اللحم مع pommes de terre sautées تاع البارح، خلطنا كلش والله ما رانا ناكلو كامل. Alors ننصحكم ولوجه الله، ما كان له تبذير في رمضان، ما كان له نحط ميات recettes وانا ما رانيش ناكلهم juste على جال les photos ولا على جال les vidéos. و les familles nombreuses الله يبارك، بصحتكم طيبوا وكلوا، mais اللي يكونوا قلال وما ياكلوش ان شاء الله يا ربي ما تكونوش بذرتوا في هذا رمضان، على خاطر ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين. انا من اكره الحاجات اللي عندي هي التبذير ولا رمي الماكلة. ومن بعد مور الفطور بين القهوة ما ينحيها لناش طبيب، مع هادوك les tartes اللي كنت درتهم جاو بزاف بنان. شوية un petit peu برك القارص ما كانش قارص، القارص ما كانش قارص، كان beaucoup plus حلو. وموراها direction الكوزينة، نقيت كلش كيما كنتو تشوفوا، غسلت الماعن، مسحت ال potager، غسلت l'évier كالعادة وكيما كل يوم، ونزيد نمسح الارض، نرجع les tapis و direction نروحو نقراو شوية قران ولا نتعبدو ولا نديرو اي حاجة. رمضان مخدوم للعبادات ماشي للماكله، باش نكونوا واضحين. حنا بصح بدلنا كلش ورجعنا رمضان للماكلة ونسينا كامل العبادات. انا عن نفسي كنت متهاونه شوية في صلاة في الايامات الاخرين، mais في رمضان نحب بزاف نصلي كل صلاتها في وقتها. ان شاء الله نتوما تاني تكونوا هكذا، يا لو كان في رمضان، مانيش نقول لكم يا c'est pas vrai، mais يا لو كان في رمضان نكونوا شادين صلاتنا ومتقربين بزاف لربي هكذا باش يحقق لنا كامل واش رانا حابين. تقبل الله منا ومنكم. هنا تخلص la vidéo، نتلاقاو في فيديو واحدة اخرى تاع يوم اخر. تهلاو بزاف في روحتكم ونحبكم بزاف.